السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير ان شاء الله، تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبه للاسئله غادي نبقى نحطهم على شكل فيديوهات باش كل واحد هكا اللي سول شي حاجه وقدرت انني نجاوبه مرحبا على الراس والعين. هكا من الاحسن فيديو باش انكم تفهموا على الاقل الجواب على السؤال ديالكم. بالنسبه للسيد اللي سول بانه بغى يجيب الوالده ديالو لاسبانيا عن طريق التجمع العائلي، يعني الام ديالك الا كنتي باغي تجيبها لاسبانيا، شنو اللي خاصك ضروري اول حاجه خاص تكون عندك الدار، تكري دار، ولا الا كنتي شاري هذيك حاجه اخرى. المهم خاصك على الاقل تكون كاري دار ويكونوا فيها الابيتاسيون، تكون فيها على الاقل واحد الابيتاسيون لهذيك السيده اللي غادي تجيب، يعني الام ديالك. ضروري خاص تكون واحد الابيتاسيون خاصه بها، باش حيت انهم باش كيجيو يقلبوا الدار كيعرفوا بلا الدار ديالك راه مؤهله باش غادي تستقبل هذيك السيده اللي غادي تجيب ان شاء الله. وحاجه اخرى ضروري خاص تكون عندك عاوتاني، يكون عندك تكون خدام، تكون الطا، تكون عندك نومينا باش كتخلص، باش انه هكا ضروري الواحد يكون الطا باش هكا كيوافقوا لك بالزربه على الطلب ديالك. هادو هما المعلومات ان شاء الله اللي عرفت انا. ويسطا هادشي اللي مهم تقريبا باش انك تدفع، يعني بحال في الشكل فاش كتدفع لمرتك مثلا. خاصك تكون ضروري النومينا، خاصك تكون خدام مزيان، يعني تكون واحد الخدمه اللي غادي تقدر باش انك تعيش هذيك السيده مزيان. لحقاش فاش كيجيو كيطلبوا لك ضروري كيسولوا كيشوفوا الدار، ضروري كيقلبوها باش كيشوفوا هذوك الناس اللي غادي تجيب مثلا عن طريق الفيزا من المغرب ولا شي حاجه، واش هذيك الدار اللي عندك مؤهله باش تستقبل هذوك الناس اللي غادي تجيب. تنتمنى نكون جاوبتك على هذا السؤال، يعني ما غاديش تلقى مشكل، يعني غير تكون عندك الدار مؤهله باش انك تجيبها، ويكون عندك سالير اللي مزيان، يعني كتخلص مزيان على حساب المصروف وبزاف ديال الحوايج. المهم هذا الشيء اللي في العلم ديالي. الا كانت شي معلومه اخرى اخوتي خليوها لينا نتوما في التعليق، اللي فايت ياد ودفع الوالده ديالو يخليها لينا في التعليق. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله.